الزلمة وقع مصاري. قد ايه هذول؟ والله فين حوالي 20000. هن اللي ناقصاتك. خلص ما حدا شايف حدا يا زلمة، خذهم واسكت. وحد الله يا ابن الحلال. خلص ما حدا شافك، خذهم. يا زلمة يعلم الله الزلمة ليش معوزني يا زلمة. شوي شوي يا زلمة. بدنا نلاحق الزلمة يا ابن الحلال. أنا مش مستغني عن روحي. مين هذا اللي ملزق فينا؟ ولك هذول شفتهم باب محل الصرافي، شفتهم كانوا يتطلعوا علي. ليكون يا زلمة بيراقبوني عشان ياخذوا المصريات. بديش اوقف لهم، بديش. وقف وقف. لا بديش اوقف. وقف اقول لك فين. لا بديش اوقف. هات المصريات. روح يا مجنون روح. خليك هون عبال ما اشوف هذا، دير بالك على المصاري. في لحقنا ملزق فينا. خيي مصاريك وقعوا منك محل الصرافي. شو في، شو بدهن؟ مالك ليه بتحكي شو بدهن؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. مالك شو في خير؟ هذا الزلمة كان غاد وين المحل الصرافي، لما كنا غاد وقعت منا ربطة 20000 وجاي لحقنا وجايب لنا المصريات. بس هو لحقنا هون، مفكر انه لحقنا بده ياخذ منا مصاري. وانا اللي نزلت له بمفك يا زلمة راح ما يصير كارتي. ولا بعد في ناس عن هالشكل. هي زي ما انت شايف طلع الزلمة محترم وادم، واحنا فكرناه جاي بده يعمل معنا مشاكل. الحمد لله طلع ابن حلال، كان عزرنا حنا مع العمال. شايف؟ نجيب لهم مصاري. الله ستر.